Maquillage moderne. حتى شي حاجة خفيفه، غير. دايرة شي حاجه؟ ديرها غير فندق. انا اللي تندير maquiller النسيمه، الممثلات، الفنانات. كنوعتكش؟ لا. دوك les mannequins ديال عبدو كريدور انا اللي تنماكي ليهم، كتيجيوك مزيانين. الماكياج ديال نسيمة تا هو كتيجيك. وقالت لي نسيمة راه كنتي كتبغي داكشي خفيف حاله. تمام. انت عندك التصوير؟ دابا. دابا. ما غادي يبان لي هذا بحال هكا؟ لا لا لا، عدو غادي يبان زوين. ما دايرة والو فوق عينيك. خصك تعرضي عليا ملي تكوني دايرة شي سهره. ان شاء الله ما غتهبطيش بلاتي. لا اختي، دابا حيت خصني نكمل الخدمه، عندي ال ménage هنايا. كتسالي دابا ندير ال ménage. ديري ال ménage. الفنانات، كنوعتكش؟ لا. دوك les mannequins ديال عبدو كريدور انا اللي تنماكي ليهم، كتيجيوك مزيانين. الماكياج ديال نسيمة تا هو كتيجيك. وقالت لي نسيمة راه كنتي كتبغي داكشي خفيف حاله. تمام. انت عندك التصوير؟ دابا. دابا. ما غادي يبان لي هذا بحال هكا؟ لا لا لا، عدو غادي يبان زوين. ما دايرة والو فوق عينيك. خصك تعرضي عليا ملي تكوني دايرة شي سهره. ان شاء الله ما غتهبطيش بلاتي. لا اختي، دابا حيت خصني نكمل الخدمه، عندي ال ménage هنايا. كتسالي دابا ندير ال ménage. ديري ال ménage. ال ménage. حتى دابا هذيك اللي كدير الماكياج مشات مسكينه عندها الضياف، وقالت لي جلسي لي في بلاصتي الله يرحم والديك. طولي الساعة حيت انا هنا خدمتي على ال ménage ماشي الماكياج. وعندك تقول لها نسيمة؟ لا. تقولي لها والو. قولي. حيت المراة طلبتني، فهمتي؟ حتى انا ملي تنبغي نسلت ولا شي حاجة تنقول لها قبطي لي بلاصتي وشد لي بلاصتي هي، فهمتي؟ ياك ما فيها باس اختي. اختي واه قالت لي بيجي، قالت لي نجاة جاية، قلت لها والو انا اللي ندير لها الماكياج. دابا هذا dégradé، دابا كما قالت لي تديري شاد الاصفر هنا وعاد كتهبطيه بالقهوي. شوفي هانتي تاني حن عليا ربي ménage نولي. تبارك الله وجيه زوين. شوية هنا تكوني جالسة حدا نسيمة. Les voiries sont réparées peu à peu. Une énormité de la tâche restante encore à accomplir pour soigner les maux de l'apartheid semble dépasser largement le budget alloué. On parle de 39 milliards de rands sur 5 ans à l'échelle nationale. Il faut démontrer aux blancs et aux noirs qu'une réconciliation économique est possible. Parce qu'une réconciliation politique vers les blancs. اختي شحال واعر هذا الماكياج، ما عاد كيديروا تيتعلموا ليه. En général, les noirs, selon l'expression Zumbo. ها انت لا هضري ليا مع نسيمة، قول هذيك البنت راه ماكيات ليا بزاف، الا بغيت تخدموها في الماكياج. Cela peut recommencer. نعول عليك. ما كاين حتى شي فرق بيني وبين الجن. حرام عليك. حمقى يما، انا اللي حمقى جالسة لك هنا. حرام عليك اختي نجاة، والله لا حرام. اش كتساليني يا اختي؟ جبتي عندي، شوفي يا غادي تطلعي ليا الدم، خليني عليك tranquille. ويلي على شو انا ندوز هكا، نمشي ننتحر حسن ليا. لا ما عجبكش الحال. انا نروح البنت مرضية. مرضية اختي، انت انا مرضية اختي. على الناس. سلمي على الوالدة وقولها ادعي معايا الله يعطيك الستر. تتسناي تسناي، ها انت الا ما عجبكش نحيدو لك، عندنا كلشي، عندنا الماء، عندنا كلشي. الله يعطيك الستر، الله يعطيك الستر. انت راه خصو يتغسل بالماء والصابون. لا لا، عندنا داكشي ديالو، ما تخافيش. ويلي على عفكار. تسناي تسناي. مصيبة. شكون علمك هادشي؟ ها انت علمتي هادشي؟ انت انا كندير على ال ménage. واش داك الماكياج؟ تعلمي. ويلي واش كتهضري على تمنيتك اللي كنتي ديال ال ménage؟ اختي ما باينة عليك حاله ال ménage الحبيبة. ménage ديال deuxième ménage. ديال deuxième زعما راقي. ال ménage اختي راه هو ال ménage، ما فيه لا راقي ولا. اختي وشنو ما نديرش ماكياج حتى حنا ما نتعلموش. عطيني شبر ديال التساع غادي تربحي. دابا غتمشي تقولي انا اليوم هادي ما كنديرهاش في وجهي، نعزز عليا ندير كحيله وعكاكيره خفيفة، الله يجعل البركة. هادشي راه زعما la mode، هادشي راه هو اللي خرج moderne دابا. شي la mode؟ لا لا، اش بيني شي la mode؟ انا بنت la mode. هادشي راه هو اللي خرج دابا. اختي عباك انا غير واحد المغنيات كلهم. انا عاش الحق. ويلي على شنو غيشوفوني دارنا بهاك؟ ما غيشوفوكش، شكون غيشوف؟ نحيد نصب لك على الشعر. لا والو، الا كان العربون باين. شوفي ما تقلقيش، شاركتي معنا في الكاميرا الخفية ديال دوزيم. ويلي ويلي تبارك الله عليك.